مساء الخير عليكم، صحة فطوركم، يعطيكم الصحة pour l'invitation. مبروك عليكم هذه القناة السابعة، إن شاء الله تكون مزيج من التألق، ونقول لكل متتبعين هذه القناة تاعكم صحة عيدكم، والشعب الجزائري صحة عيد إن شاء الله بإذن الله.